عندي من شيز قلتو فيه وبنيته كان كراج هون والبوتيك كان هون وهم كان فيه الكوزين والبيوت الاربعه الاخرين كانوا مساطرين هنا لا حول ولا قوه الا بالله. الله لا يحسن علي بنادم اللي قال عنه انجينير وجنا مني بنت انجينير اللي ما انزل ضاوي من السلطان ودار الاخرى كنت باني للوالده هنا اياها والطفيل خويا اسماعيل كانت مبنيه له دار هون طاي دار احمد لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. لقد عفت الديار واهلها يا ربي لا شقيتنا من القزره انا قاعد داير حيواني كامل في القزره لاش عندي مشين بتلكو البيتيك اللي في سيني قال بعتو درتو فيه والبوتيك اللي في غامبي بعتو درتو فيه هذا كامل عندي جاي لا ينسكن في وطني وجا صنبطاليه اللي قصر عمره ان شاء الله وكسر علي هذا كامل. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الا دارنا الفالحه الزينه الكبيره. راي هذا صار الله كشربه شرع الله كشربه شرع الله كشربه لا حول ولا قوة إلا بالله ومن التو فهم من التو راي فهم من التو فعل الله كشربه وتريك وليداتي أنا شو خلق لهم تركة راه مهمة كلهم ماشي عاد يطلب المودة عدوى المودة إنا لله وإنا إلى راجعون يا بلا سقيتنا من الطرحين وين قال له التحطيم أبي بتي أنا درت فلطي كاملة في القزرة وجد علي عنه سارك من الطريق يلي يعمل ذاك اللي قال لي عنه سارك من الطريق يعملوا فيه الضيق. الله اللي جابهم ولا ترحيل اي جهازيه بالاحسان. لا حول ولا قوة إلا بالله يا ربي هاي المرية لا طول عمرها قلت لها انها رزاتني ورزان من الخلق البعلي والقزرات عنهم لأنهم وجايبة إلى أذر الترحيل هذا خليط خيبرة مدى جات إلى أخلات خيمتها. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله المكان اللي دهشت وتعورك راعي يقصر عمرك مغلى لك التراب يلي عاقبك مع التراب. الحمد لله لا راعيني دخلتهم. لا حول ولا قوة إلا بالله مغلى لي المرة الترابية اللي يديرها في التراب حال أخوك مغلى لك التراب. من التوب يا من التوب من التوب يا من التوب من التو ايه الحمد لله ياكي من لحفتها الحمراء ذيك تبع الحمد لله غير ما جيتكم تريد تنافعش يا امي هذا الارض شلاحك كيف تسكني فيها مغلى عليك التراب يلي عاقبك مع وركات يا حاله شني تفضل شو المبار والله تفضلي فتو لا تفضلي جاي تفضل جاي كم مره قوشش والله شنو انا امي الدار ما قوششت هذا غراد اللي جاي معاهم فدعوا قاشوش لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنت مالك؟ جيت خليت قصر شدادي هيت قاعدتي فيه وأخوتي والخليطة كاملة كلها جبت من شر البادية اللي جبت من باسكنو واللي جبت من باركاول واللي جبت من كرماسين ندوروا وكانهم يكحزوا عليه ويقبضوا التراب. زي تريتك يا رمالات العمادي ما بقى فيه فم شيء ما وبريكنا مدقدق وبنادم بني كنت نقاري الوتر مدقد مهرشب لكن شيء مستهدفيني انا خاصيني بها قال لي سولت قال لي على انه كان مديور ما على نظام وعلى انهم دقدقوه فر مشاوبي يعني لا شقيتنا ولين سولت عن التركه وعن كنتي قال لي عن بابا اللي كان يقري اللوح على انه حز عليهم وطايرهم عدلهم الموده اللي لا جازي كان النبي بن حسان
يا اخي تدرين وسوى لما لي جايك من اليوم نتكلفط مع هذول الاقراد اللي جيت انا عنقرتي من معصبح انا كل بيتي هون جيتك تراعي في دارك في الخزوات ادري لي كاس من تاغ. انت ماشي عليك شنو دار ما مش علي النمل مش علي ياكل ما والنمل النمل قولي لي الصلاه اللي 8 اشهر وانا تلفون دار اخباركم قايل مني نجبر لكم خبر انت تلفونك ذا خليك لها شنو رزان هون ما هو خارج ولما ما هو خارج وشارجير ما هو خارج وانا شي واقص بيه مرتد وبعتها ليش ادرك الا بالصبر القديتي تقعدي في مقطوعة كلب اللي ما علمني مولانا علي قد يوصل له ما هو هليكوبتر انا جاي هون نقاشي في الاقراد وقايل لك على انك يا المراه صباره وعلى انك قطع كارد بلك غير قولي لي ذو التركه اللي يخلق فيهم هو شنو هو؟ التركه مش بيه مقراي له ايش قاس به اولادي؟ واحد منهم راه كار اللي رقاش انه في كارفورت النسواني يطلب الصدقه والاخرين ما سمعت عنهم قنصه انت بياك ما فاص شي في عقلك بل انا قاعد لا خايفك تعود فاص شي في عقلك ممتن مرجلك ممتن قلبك المزيتي كارده شاهد عقلك ما بتي جنيتي تول معجمني روايه واحده على اني قلت ما بدي جنيتي تراك ما علمت بالاخبار اه ما هون شي جاني سرقوا بهم ما عين وقمت باش نجري وعدته خبطني بالقاصي راعي عين واش راسها وراحت فيها ورمه من هون شي والترك رام الطاير وبقيت هون شي قواعده واحده فتوى لا اله الا الله فتوى لا اله الا الله واشهد ان عياك شنو؟ شنو نكره؟ السلام عليكم يا لباس السلام ورحمه الله البطرون جه والله هذا ابوك شاشي هو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله ركبوا عني يا راكب الفوق ركبوا عني لا تطحن علينا ذا الانبار تم لك هو اللي ماله ويا شحالك يا لباس لك الى عندي المريجاتي في الاحسن لا حالك ترد النفس بعد قاع انت مالك بويا هذه ما هي علق شربة هذه علق بريقة بويا طحت 4 مرات دونك والله 5 الشاشرة كلهم عاد حافظون لكتاب الله تبارك الله الله يسلمك وقراوا واستفادوا الحمد لله سمعت وكلهم ما شاء الله سوى الوالدة الله يبصرهم كلهم عاد فقيه نفسي وتو نختارك سمعت عنك جيت من الكونغو والعد قال يخليك لذاك الباطن بين نباط ما يحتاج المداوى يا كرتي انك لا تعطيه لنا العد قال انا فاصل وفاو الارض اللي تراعي فيها ان فيها قريب من شهرين نرقبوا ونطيحوا يعضون العقارب ويدقون الشوك وفات المراه اللي عندي مشاو بها اللصوص والله على كما في الطرف كان هرق متوال ولا مسوى الباط عنها اطمع لي راسي بويا وفيت من ظهر الطنقات وفيت مع وكسر لي صدرك نقول لك ذا بويا هذا العدلت جزاك الله خيرا عن تحفظ تركتي القرآن قير بويا ما قد ترد في شهر ولا اثنين ماني مشي لك فضلت مع هذه المرأة هذه أمي ما له حق كل شهر تعراني مشي لك وقياتها كودانك تتعدى علي وتقبل تركتي واحد منهم تزرقوا عند كارة القرض يطلب الصدقة فما تياه تعدلوا المودة والآخر تكحز عليه وتزرقوا عند التاع قعد شاهد يا الراجل متعدل شاهد تراك خليت تلقاش قد يتعدد شهدوا ان لا اله الا الله محمد رسول الله سبحان من لا يخطا سبحان من لا يخطا اتسع اتسع يعني تسمع من قريب انا ما زدت لين اخبط خبطات يوجعوا غير الاحترام اللي في صدرك من القران العظيم ما نبقي نعدل لك شماه مطابق ذا الشهر المعظم غير باط ما احترمت راسك ولا احترمت المعايير ولا الاسس اللي وقر بيها قابل تركتي ظلما وعدوانا نافخ في المجتمع على سريه ودقت قداري منار مزينها مولانا ومزروقه بمرا عندي ام التركه في خلايا من الارض من التهيل اللي تراعي فيها ما هي متعلمه بالكد ولا قعد تحت قعد قعد تريتوا تقبلوا اولادنا دميه تكحسوا عليهم وتمشوهم يعدلوا على الموده ما يلا ما تلاقي لا والله ما يضح رايت انا اشبرت منهم محمد قال لي اعلنوا سولته عن الليف قال لي الليف تنقال لاش وانت تقول لي حافظ كتاب الله هذا شو كذبك اطلسني بقيتي في راسي شوي ولا اساعدك بويا ايش لاحق في تلتاح في تركسي وتعدلهم المودة بويا دوني نقول لك الحق قول لي لا الحق بويا انا الفاتحة ما نحفظها ايه ذيك هي الاخبار وهذه عملية غش عدلتها معي المرأة
سمعت ياك نستفاد منه شوي سنة تمانك هو. والقرآن اللي عندي منه محمود المولانا غرك العد قاد تسامحني واسيها ما نقاد ما علمك بها مولانا يدني نقيس بيك منظمات المجتمع المدني ونفضحك بيلي أمثالك اللي يستقلوا الصبيان يكحزوا على تلك الخلاي ويمشوا بهم يستقلوهم من النوع من الاستغلالية ما يخلاو قلت لك أنا في سلسل بول لا نقول لكم لا عود خروف